السلام عليكم، اللهم صل على الحبيب المصطفى. معكم خوكم سامي محيوس. بسم الله ما شاء الله، هذه بعض من العينات من بعض الفراخ اللي راهي عندي، ربي يبارك ما شاء الله. شوفوا la taille، الزين ما شاء الله، ربي يبارك. ويتونغ لكدا، ربي يبارك. الناس راهي تسقسي شبا الثمن ما نقدروش نقولوه دوكا، تعرفوا رانا نهضروا الثمن، mais تعيطوا في الهاتف ما كاين حتى مشكل، نهضروا الثمن سيدي انا ولا. déjà دوكا اليوم برك صباح، اليوم الجمعة الصباح ضربوا لي deux admins في la page، ضربوهم لي بدون سبب. الناس راهي يعني من ال live اللي حنا قلت حنديرو وكذا راهم بداو يضربوا. ماذا بكم في la page كثروا les commentaires، كثروا بزاف les commentaires، ماذا بكم commentaire قدر ما استطعتم هكذا باش la page ما تروحش les admins ما يروحوش. تاع دوكا عندي quatre admins راحوا زوج، راهم بقاو زوج، سبع كان يزيد يروح هذوك الزوج تغلق la page هكذا. ما حبوناش نحلبوكم، ما حبوناش نهضروا لكم، mais ان شاء الله رانا على بسم الله ما شاء الله. donc نزيد نوريكم واحد اخر، قولوا برك اللهم بارك. هذا ما كان، هادو كاع راهم البيع، ومن بعد كاع يحطهم البيع. اللي حب يجي للدار قال la plupart كاع راهم يجوا للدار، سبب بلا فيديو بلا وسمو راهم يجوا، راهم يخيروا ما شاء الله. كاين سلعه، كاين الله يبارك، كاين من بعد نوريها لكم كاع، عندكم vidéo spéciale. هاني تاكل panaché، بسم الله ما شاء الله، ربي يبارك، الله ربي يبارك ما شاء الله. تم ما شاء الله ما شاء الله، ربي يبارك. فاسيتو panaché بليتلين بوسمو ما شاء الله، ربي يبارك ما شاء الله، ربي يبارك. طاق déjà ربي يبارك. تشوفوا فيهم هادو راهم صور، ما نعرف الابوين تاعهم، نعرف كلش تاعهم. شي كلام مامي روجو قال لك وين جيت تطلعي هنا وكذا. الناس راهي على بالك تخرج عليا واحد يعيط الله لا اله الا محمد رسول الله، نبدا نضحك. ربي يبارك. هاوليك تان فاسيتو panaché، بسم الله ما شاء الله، ربي يبارك. هاوليك راك براستا تاكل، هذا راك تاكل، ربي يبارك ما شاء الله. هاو صغير هكذا ما شاء الله. كاين الناس برك نقول لكم برك la page تاعي لازم والله غير شوفوا commentez بزاف مع les j'aime، surtout les partages هكذا باش la page ما تغلقش. قلت لكم من حوالي deux admins مازالوا زوج، راهم دايرين عقابي من هذاك ال live اللي حابين نديروه هكذا ما شاء الله. والناس اللي تحب تشري تجي للدار، قلت لكم عندي presque 50 طير لهنا، بلا les vidéos يقدر يجي يقدر يعيط. الاسعار ما نقدرش نقوله لكم، راك تعرفوا يضربونا فيهم، كي حلبنا لكم وقلنا لكم كذا ضربونا ما عجبهمش الحال. كاين بعض التجار راهم surtout جايبينها مورايا، بعض المربيين ماشي التجار راهم جايبينها مورايا. كاين ناس كانوا contre، زعما يقول لك المربي jamais يكون تاجر، بعدين شفنا حطوا des annonces لازم مربي يكون تاجر، لازم مربي يبيع، لازم مربي كذا. تبدلت العقلية، رجعت عقلية نفاق، مع لو كانوا يعطاكيوني قال لك هذا تاجر ماشي مربي. ودوكا كي يرجعوا هما حصلوا بالزواج تاعهم وخرجوا لقاو الفايدة، قال لك لا المربي لازم يكون تاجر. شبيك ايه يا سيدي والله غير النفاق بعينه direct. العزيز ما تكونش منافق، كمل في المبدا تاعك هكذا من الاخر خويا العزيز، كمل في المبدا من هذاك الباب. وعلاش تطاكيني وعلاش دوكا انت تدور في رايك؟ ما تخلوناش نخزروا فيكم بصفة ماشي رجال والله العظيم، كلكم رجال برك. هذا مكان، ومازال عندكم live من بعد الخطرة الجاية نهضروا في كلش، نهضروا كاع الوقائع. وكاين واحد قال لي سما la page محتوى تاع la page تبدل راه يبيع كذا. خويا العزيز لازم نبيع، لازم نخدم على روحي انا. واش راه لي العوام اللي فاتوا واش خسرت ما خسرتش نتايا، انا لازم نخدم. normalement انت اللي تعاوني، انت اللي توقف معايا، انت اللي تبارطاجي لي، انت اللي تكومونتي لي، parce que انا la page تاعي انا داير فيها كاع المواضيع، تقدر تحوس لتحت تلقى جميع السؤال تحوس عليه في راسك تلقاني هضر عليه. ما تحوش تاع نقوله لك اليوم parce que انت ما لحقتش بها، حوس في la page تلقى الناس اللي راهي تتبع فيها من 2014 و 13 كدا على بالها واش راني نهضر، على بالها بلي هضرت على كلش من قلبي، والحمد لله درتها انا هكذاك صدقه جارية، ما كان عندي حتى مبتغى هكذا. هذا ما كان هذا واش حبيت نفهمكم. وجمعة مباركة، راهو يأذن روحوا الجامع ويأذن هذا الأول. جمعة مباركة للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وما تنساوناش كثرونا les commentaires في la page من دوك من اليوم، la page بدا commenter باش تطلع لي la page. هذا ما كان يرحم في والديكم.